السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الاول مره يشوف قناتي ما ينساش يشترك في القناه ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصل له كل جديد. النهارده هنعمل الفول بتاع السحور بتاع رمضان. كل سنه وانتم طيبين. يا رب كده بعود الايام ورمضان كريم عليكم. ندخل بقى في الفيديو بتاعنا النهارده. في اسرار كتير في الفيديو النهارده في الفول. ايوه في الفول. وممكن اي حد يعمله، بس انا النهارده هعمله معاكم بثلاث اسرار. ان شاء الله تجربوه وينول رضاكم. عندي كده نص كيلو من الفول، انا نقعته كده لمده 6 ساعات. وعندي كده ربع كيلو من الفول المدشوش، وعندي ربع كيلو من العدس، وعندي جزرايه كبيره مبشوره، وعندي فصين من الثوم، وعندي بصلايه، وعندي ليمونه، وعندي قوطايه. واللي يقولك القوطه بتغمق الفول، لا ما بتغمقش الفول، انا بعمله بقالي كتير ولا بتغمق الفول ولا اي حاجه. النهارده هعمله كمان معاكم في الحله، مش هعمله في الدماسه او في الفواله. وهتشوفوا النتيجه مبهره. والسر النهارده اول سر معايا اللي هو الخل الابيض. هحط معلقتين من الخل الابيض. اولا هيساعد ان هو يستوي معاكي بسرعه، مش هيقعد وقت كتير معاكي. ثانيا نص كوبايه الزيت الابيض دي برضو هتديله لمعان، وهيبقى الفول معاكي في منتهى الجمال. في سر خطير كمان في اخر الفيديو، ده بقى اللي هيخليه عامل زي المربى. زي المربى ازاي يا ام ميكي؟ زي ما بتجيبيه من بره كده وبتلاقي الميه بتاعته بتبقى تقيله شويه كده. هقولك السر ده، بس كملي معايا الفيديو للاخر وهنشوف الطريقه مع بعض. الفول بتاعي اللي انا نقعته، لازم تنقعي الفول، ولو انتي مستعجله انقعيه في ميه سخنه لمده من نص ساعه لساعه. انزل عندي كده بالفول بتاعي، طبعا نضفاه. انزل عندي بقى بالفول المدشوش عليه. والفول يا جماعه ما يتزودش ميه بارده خالص، يتزود ميه سخنه. تبقي حاطه الكاتل عندك كده في ميه سخنه على طول. لما تلاقيه الميه كده نقصت منه زوديه ميه سخنه، ما تزودوش ميه بارده عشان ما يسودش معاكي برده. حطينا كده اهو. نحط بقى العدس بتاعنا. طبعا كل الحاجات دي مغسوله، انا غسلاه ومحضراه قبل الفيديو عشان ما اطولش الفيديو عليكم. احط الجزر بتاعي، احط الثوم. لو انت مش عايزه ثوم ما تحطيش، دي حاجه ترجعلك، بس انا بعمله كده بيبقى حلو جدا. احط الليمونه بتاعتي سليمه، انا بس اقسمها نصين عشان اطلع منها البذر، بس احطها كده زي ما هي. اقطع بقى عندي الطماطم. الطماطميه دي يا جماعه انا مقشراها، مش حطاها بقشرها عشان ما تعملش قشر في قلب الفول وما تبقاش حلوه. هقطعها كده قطع كده اهو. وهقطع برضو البصلايه بتاعتي، بصلايه مش كبيره قوي ولا قطايه كبيره، هو قطايه صغيره وبصلايه صغيره. هنزل عندي بقى كمان بايه، هنزل عندي بالزيت بتاعي. جربوا يا جماعه الطريقه دي حلوه جدا. هنزل عندي ب 3 معالق من الخل الابيض. دي 1 2 3. هنزل عندي كمان بمعلقه ايه اللي هيديك اللون برضو الحلو، هنزل عندي بمعلقه من البابريكا. طبعا انا حاطه كاتل ميه يسخن. هنزل عندي بقى بالميه السخنه بتاعتي كده بالطريقه دي. عايزه بس اوريكم شكل الفول قبل لما يدخل اصلا على النار اهو. انا مش هزود تاني دلوقتي، لو عايز مني ميه هزود، معاز مني ميه خلاص. هحطه بقى على البوتاجاز على نار عاليه الاول يغلي، ولما يغلي هوريهولكم. بعد كده هوطي عليه شمعه صغيره خالص يستوي كده مع نفسه. هحطه بقى على النار، ولما يغلي هوريهولكم. بصوا يا حبايبي الفول بقى لما غلي، بصوا الجمال، هو لسه مستواش. امال بقى لما يستوي يا ام ميكي هيبقى شكله ايه؟ شايفين يا حبايبي الفول
هو بس غلي اهو. دلوقتي بقى ايه هوطي عليه. شايفين الميه بتاعته جميله ازاي؟ ولسه لما يستوي هتشوفوا بقى تريكاه في الاخر. كملوا معايا الفيديو للاخر هتشوفوا هعمل فيه ايه. شايفين الميه كده عامله ازاي؟ هتشوفوا حاجه جميله جميله جميله. خليكم معايا. هوطي عليه بقى دلوقتي واسيبه لما يستوي خالص، ولما يستوي برده هوريكم هنعمل فيه ايه. بصوا يا حبايبي انا عايزه اوريكم الفول. شايفين اللون بتاعه عامل ازاي؟ خلاص هو استوى بعد ساعه من يعني محطوطه على البوتاجاز. كان قرب يستوي. هو خد حوالي ساعتين يا جماعه. بصوا الفول. بصوا عايزه اوريكم بقى كمان. بصوا يا حبايبي في خطوه هنعملها دلوقتي مع بعض، بس انا عايزه اوريكم حبه الفول. شايفين الجمال؟ شايفين عامل ازاي؟ ايه رايكم بذمتكم؟ تاني نشوف تاني. بصوا ايه رايكم؟ جميل وتحفه وملوش حل اهو يا حبايبي. جربوه. اخر خطوه بقى نعملها ايه مع بعض هقول لكم دلوقتي. هجيب عندي كوبايه فاضيه هحط فيها ايه؟ هحط فيها معلقه من الدقيق، مش النشا، الدقيق، معلقه من بتاعه الاكل دي. وهحط فيها كمان ايه؟ شويه ميه. هقلبها بشويه ميه صغيرين خالص كده بالطريقه دي. دي بقى اللي انا بقول لكم عليها، اللي هتبقى ايه؟ مربى. هيتقلك القوام بتاع الميه وهيبقى عامل زي بس دي بقى في اخر مرحله. لما هتيجي تطفي هتروحي ايه عامله الحركه دي. هتروحي عامله الحركه اللي انا بعملها دي، اللي هي معلقه الدقيق مع شويه الميه دول. هقلبها كويس كده اهو. بيعملوها بره كده في المحلات، عشان كده بتلاقي الميه بره كده بتبقى سميكه شويه اهو كده بالطريقه دي. وهعمل لكم طبق فول دلوقتي بالزيت والليمون والطحينه ملوش حل، وهوريهولكم. ويا رب الفيديو يعجبكم. كل سنه وانتم طيبين. قلبنا كده. هضيف بقى قبل ما اطفي على طول، هروح ضايفه كده اهو. اروح مقلبه اهو اهو. قلبي على طول عشان ما يكلكعش منك، لان دوت دقيق مش، فلازم تقلبيه. دقيقه واحده وهطفي عليه، وهنرجع نعمل طبق الفول مع بعض الجميع. عايزه اوريكم بقى القوام بتاعه. بصوا الميه بقت عامله ازاي. بصوا الميه بقت تقيله ازاي. شايفين؟ هي دي بقى المربى اللي بقول لكم عليها. شايفين الميه تقلت وبقت جميله ازاي؟ هو ده القوام اللي انا عايزاه، وهو ده القوام اللي انت بتجيبيه من بره. تعالوا مع بعض بقى نعمل طبق حلو كده منه واوريهولكم، ويا رب يعجبكم ان شاء الله. دلوقتي يا حبايبي بقى هنعمل طبق الفول مع بعض. اعمل لكم طبق كده واوريهولكم. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين الفول عامل ازاي؟ شايفين الجمال اهو. الله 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 عليك يا ام ميكي، ولا اي ولا زي ده. الباقي ده يا حبايبي هسيبه بقى يبرد خالص، وهحطه في اكياس السندوتشات، وهدخله في الفريزر لرمضان ان شاء الله. كل يوم نطلع كيس نسحر منه. عندي بقى الفول اهو. بس استنوا اجيب منديل بس امسح الحاجات دي. ننضف كده حاجتنا ونظبطها اهو. هعمل ايه بقى؟ عندي زيت ذره. لو انت عايزه تحطي زيت زيتون حطي، عايزه تحطي اي زيت تاني حطي براحتك، بس ده زيت ذره احنا بنحبه. وعندي بقى ملح وكمون، ملح حسب الرغبه. وعندي الليمون. يا وعدي يا وعدي على طبق الفول الجميل. شايفين اللون عامل ازاي؟ وشايفين الجمال عامل ازاي؟ ظبطي بقى كده. الله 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 الله. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. شايفين الفوليه عامله ازاي؟ انتوا بتجيبوا الفول من كده من بره بذمتكم بيبقى بالطريقه دي، بيبقى فاتح كده الفول بره. طب انا عايزه اوريكم حاجه، هوريها لكم دلوقتي. انا جايبه كيس الفول ده النهارده من بره، هوريهولكم وتقارنوا ما بين ده وما بين ده. استنوا بس كده. خلص ده كده وهوريكم الفرق قبل ما احط عليه الطحينه كمان اهو. شايفين الجمال؟ الله. انا خلصته كده. نظبط بقى كده برضو الطبق بتاعنا، خليه كده شكله مهندم وجميل اهو اهو. نضفي كده وظبطي الاداء اهو.
عشان يبقى شكل الطبق بتاعك حلو. خلاص خلصنا الطبق بتاعنا؟ لا لسه ما خلصناهوش، بس هوريكم حاجه. بصوا يا حبايبي الفرق، شايفين ده فاتح ازاي وجميل، وشايفين ده عامل ازاي. ده بتاع بره، ده انا جايباه النهارده بتاع بره، وده اللي انا عاملاه في البيت. شايفين الفرق؟ هنعمل ايه دلوقتي حبايبي؟ خلصنا اهو. نحط بقى ايه الطحينه بتاعتنا كده. يا سلام يا سلام يا سلام. لو انت عايزه بقى تزودي طحينه زودي. ايه رايكم في الجمال والحلويات دي؟ نحط شويه هنا كمان ان شاء الله ما حد حوش ولا اي يا جماعه، ولا ايه، ولا زي اهو. اهو طبق الفول بالطحينه الجميل. ايه رايكم؟ ايه رايكم في الجمال ده؟ ندوق بقى مع بعض كده لقمه من الفول الجامد ده. السلام. شايفين الفول؟ ايه رايكم؟ ايه رايكم كده وانتوا بتاكلوه في السحور كده؟ بجد بجد اقسم بالله روعه. جربوا الطريقه دي ان شاء الله تعتمدوها بعد كده من ام ميكي. ولو الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ ام ميكي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.